أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة ياسين مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما أمره إنما أمره إنما أمره إذا أراد شيئا إذا أراد شيئا إذا أراد شيئا أن يقول له أن يقول له أن يقول له كن فيكون كن فيكون كن فيكون. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. كل شيء وإليه ترجعون. كل شيء وإليه ترجعون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. صدق الله العظيم.